लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बटन दबाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल्लैलि इज़ा यग़शा वन्नहारि इज़ा तजल्ला वमा खलक़ल ज़करा वल उन्सा इन्न सअयकुम लशत्ता فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء